أهلا وسهلا مشاهدينا الكرام في هذه النشرة الإخبارية، وهذا أبرز عنوانها: البرنامج الوطني للدعم التربوي ينطلق في العطلة المدرسية وسط آراء متضاربة. لكن قبل البدء لا تنسوا الصلاة والسلام على رسولنا الكريم ولايك للفيديو والاشتراك في القناة مع تفعيل الجرس للتوصل بكل جديد. لا تزال تداعيات الإضرابات المتواصلة للأساتذة الرافضين لمضامين النظام الأساسي الجديد لموظفي قطاع التربية الوطنية ترخي بظلالها على الموسم الدراسي الحالي، وسط تخوفات من عدم احتواء الأزمة واستمرار هدر الزمن المدرسي للتلاميذ. وفي محاولة للاستدراك والتعويض، لجأت الوزارة وفق بلاغ صدر الخميس إلى استغلال العطلة البينية الممتدة من 4 إلى 10 دجنبر الجاري لإطلاق البرنامج الوطني للدعم التربوي لفائدة التلميذات والتلاميذ بالمؤسسات التعليمية العمومية بجميع جهات المملكة. وبينما سبق أن عبرت مجموعة من الأسر وفق ما اطلعت عليه هسبريس عن رفضها الاعتماد على غير الأساتذة الممارسين في تقديم دروس الدعم لأبنائها، جاء بلاغ الوزارة مخالفا لرغبتها، إذ أعلن اللجوء إلى الدعم التربوي الممول في إطار الساعات الإضافية، والدعم التربوي باعتماد مقاربة التدريس وفق المستوى المناسب تارل، والدعم التربوي الممول من لدن الشركاء، والدعم التربوي الرقمي عن بعد، والدعم التربوي في إطار البرامج المحلية، والدعم التربوي الذي يقوم به طلبة الإجازة في التربية. لحسن مادي، خبير تربوي، قال إن لجوء وزارة التربية الوطنية إلى فئات غير الأساتذة الممارسين عملية غير تربوية، مشددا على أن الدعم التربوي ليس عملية ترقيعية أو عملية لإسكات الآباء والأمهات الذين يرفضونه في النهاية بهذا الشكل. وأضاف مادي في حديث لهسبريس أن الدعم التربوي يلعب دورا مهما في تجويد التعلمات وإضافة أشياء جديدة لما حصل عليه التلاميذ خلال دراستهم، والوقوف على تقويم مكتسبات التلاميذ واكتشاف هفواتهم في مجموعة من الدروس التي تلقوها سلفا، قبل أن يستطرد بأن الذين يعرفون مستويات تلامذتهم بالفعل هم أساتذتهم. وأشار الخبير التربوي إلى أن اعتبار هذه العملية غير تربوية يكمن في كون المكلفين بها جددا وغرباء بالنسبة للتلاميذ، كما أنهم المكلفون بالدعم التربوي لا علاقة لهم بهذا المحيط وبالمجال البيداغوجي ومكوناته الأساسية وفق تعبيره.